المنسف جميد إله قواعد، بس بالآخر المنسف جميد. أكلته إيدك ورا أو إيدك قدام، وانت واقف أو انت قاعد، بإيدك، بمعلقة، مع ناس بتعرفهم أو ما بتعرفهم، عجاج أو على لحمة. مع جميد شعبان، مع جميد شعبان بتفتفت له، بفتفت لك، بتشرب، بتصب، بتكعبل، بتدعبل، بعد الأكل بتفصل ما بتفصل، كله صح. بس إذا الجميد صح، والجميد الصح جميد شعبان، يعني المنسف جميد شعبان.